السلام عليكم، شلونكم شباب؟ اخباركم؟ اليوم احنا في الطيب، جزيرة الطيب، هنا يم هذا البيت المهجور، بيت مهجور. منو يعرفه يكتب لنا بالتعليقات. يقولون بيت علي السراج. وانا خلنا نطبكم جوه ونعرفه. ها مو قاعده. علي بيت علي الزريد. بيت علي الزريد؟ هاي بس هاي عقاد. ها هذا مطبخ. شو عجبك ختم هذا الدرج؟ درج شلون؟ ها؟ شلون؟ ما يرضون هذا؟ ها كلام يا علي هذا طيح بيه. شوف ما اصورها، صورت الكاميرا. يا علي تنزل خوال ليش ما يقولون هنا؟